علوش هذاك حكيم، خل نروح نقول له يشتري لنا دفاتر، لان المعلمة قالت يشتري لنا دفاتر علوم وانجليزي وقراءة ورياضيات وكله بال200. خوش؟ ما نمشي بسرعة. يلا يلا. مرحبا حكيم، عندنا شغلة مهمة وياك. هلا هلا، وشنو هاي الشغلة من الصبح المهمة ومستعجلين عليها؟ قولوا شكو. لعد ايش عندنا من الصبح وياك؟ المعلمة قالت نريد دفاتر كل واحد له اثنين. يلا حكيم مرق بسرعة. اقول لكم هاي يومية نفس السالفة، يومية تريدون مصرف، يومية انا معطيكم مصرف وكتب وما اعرف شنو ومصرف يومي. هالمرة المصرف على ابوابه، تمام؟ وانا عندي كم فلس ابدا اسافر بهن، مجمعين تقريبا صار لي شهر. حكيم تريد تسافر وما تعطينا مصرف؟ اتذكر هذا كلامي، ترى الدنيا دوارة. علوش خل ندور لنا فكرة نحصل من وراها فلوس، ما يصير كل ساعة ماخذين من حكيم فلوس. تيتس عالدورة، فكروا وياي. اي علوش لقيت لي فكرة. شنو هاي الفكرة؟ احسب بسرعة. علوش اجتني فكرة، ايش رأيك اذا نشتري اندومي ونطبخه ونحطه بكاسات ونبيعه على طلاب المدرسة؟ هاي خوش فكرة عجبتني، بس منين نجيب فلوس؟ علوش بس اسمعني، انا ضمي 5000 لايام الشدة، خلنا نروح نجيب بيها من الاسواق اندومي ونجي، okay؟ okay. يلا ماشي. يلا هاي آخر وحدة. وش هسه كمل المشروع، إن شاء الله يفتحها بوجهنا. يا الله. لحق يا ولد، لحق يا ولد، الدومة حر طيب، الدومة حر طيب، حر طيب. علوش جون الزبائن، يلا حرك. ليش كاسة مال الدومة؟ عين الكاسة ب1000 دينار. طيب يلا حرك لمسك. يعني بيش الكاسة مال اندومي؟ ب1000. عشان 2002. أنا مستعجل أتكاسل اندومي بسرعة. علوش همزين بعنا الاندومي كله وخل نروح للبيت، يلا قوم. طيب اشترينا شكد سمعنا فلوس. اصبر خلنا نحسب. 5 6 7 8 9 10,000 حصلنا. الحمد لله خير من الله. علوش الحمد لله حصلنا هذني الفلوس، بعد ما يطلب من حكم يقوم يبكي. التورة ليش ما نسمع فلوس بالقاس وناخذ ماما ونسافر؟ هلا هلا، هذول عذورة وعلوش منين جابوا فلوس؟ بس لا باقوا المحفظة مالتي، خل اشوفهم. هلا هلا، ولكم هاي منين لكم الفلوس؟ منين جايبينهن؟ هاي بس لا بكتوا المحفظة مالتي، مو باقين المحفظة. حكيم احسن احنا حرامية، ذيك محفظتك وروح شوفها. كيم بعنا التومة على طلاب المدارس وسمعنا احنا الفلوس. حكيم وداعا للفقر، حصلنا فلوس بعد ما نطلب من عندك فلوس. ها اقول لكم شغلة، ليش ما تخلينا نتشارك بهاي الشغلة انا وياكم ونبيع اندومي والفلوس بالنص؟ فيديو بس شغلة انا وياكم. يا لا عيني هاي الشغلة ما تصرف، احنا قاعد نجمع على مود ناخذ ماما ونسافر. يلا امشي علوش. ولك دول يذلوني بسيطة وما شغلون وياهم، إذا ما أخلي لهم مسهل بالأندومي مالتهم للجهال وأخلي الجاهل ما له حق يوصل لها بسيطة. إي هذا الأندومي طابخينه ومكملينه، خلي أخلي لهم بيه حباية ومسهل للجهال، أنا ما يشغلوني وياهم بسيطة، إلا خلي الجاهل ما يوصل لها. إيه. بسيطة، ما تشغلون وياكم. الدوم حار طيب، الدوم حار طيب، الدوم حار. قالت حار طيب، التوم حار طيب، التوم حار. قالت التوم حار طيب. طيب الدوم. موسى، هذا الدواء مو زين، شو بطني قامت توجعني. عقيل، حتى انا بطني قامت توجعني، بطني قامت توجعني. اخ، بطني قامت توجعني، اخ بطني. هذا بيتهم مو يبيعون اندوم للجهال ومخليه بيه مسهل. بلغت عليهم الشرطه، هسه يجون ياخذونهم. شنو السالفة عمي؟ كسرتوا الباب، شو تقول اعطيك يا سفري تاخذه وياك؟ ايش عمو، ليش تبيعون اندوم للجهال ومخلين فوقها بيه مسهل؟ ما تخافون؟ اما صدق كذب، انا اصلا ما ادري بهاي السالفة، احتمال عذرال وعلوش. لا عمو حكيم كذاب، هو حط بالاندوم مسهل وهذا التصوير. هسه انا بلغت الشرطه وهسه راح يجون ياخذونه. لا عذراء وعلوش، هالمرة المصرف كله عليه، بس لا تاخذ من الشرطة. عذراء علوش.